Signature Man، عطر راقي للرجال مخصص اللي كيبغيو يعبروا على الأناقة ديالهم بهدوء. العطر الجديد Signature Man Eau de Toilette كيجمع بين الإجاص، فانيلا وجوز الطيب في تركيبة رجالية أنيقة خفيفة وسهلة تكون هدية مميزة. كاين الرجال كيعجبهم يخليو الاثر ديالهم من اول لحظة كيدخلوا فيها لاي بلاصة، وكاينين الرجال الاخرين كيميلوا اكثر للعطور الهادئة. عطر انيق ومنعش واختار بعناية كيعبر على الشخصية ديالهم بلا ما يفرض راسو على الناس. هنا كيجي الدور ديال Signature Man Eau de Toilette، العطر الرجالي الجديد من اوريفلام اللي كيجمع بين الانتعاش، الدفء والرقي في تركيبه سهلة للاستعمال اليومي واسهل حتى كهدية. هاد النوع ديال العطور ما كيعتمدش على القوة زايدة باش يبان، بالعكس كيكشف على راسو بالتدريج وكيخلي انطباع راقي وهادئ. بصمة عطريه خفيفة كتبقى في الذاكرة لما تكون مبالغ فيها. هذا الاصدار الجديد متوفر بكمية محدودة في كتالوج اوريفلام رقم 8، وصوب للرجال اللي كيعشقوا العطور الكلاسيكية ولكن بلمسه عصرية، ماشي حلو بزاف، ماشي ثقيل بزاف، وماشي قوي بشكل مبالغ فيه. فيه توازن جميل بين الانتعاش، التوابل والنفحات الخشبية، وهذا الشيء كيخليه مناسب للاستعمال اليومي وحتى المناسبات الخاصة. كيفاش كيتشم Signature Man؟ العطر كينتمي الى العطريه الخشبية والفواكهيه، تركيبه مميزة كتجمع بين الاجاص، الفانيلا وجوز الطيب. لا ولا شي يمكن تستغرب وجود الإجاص في عطر الرجال، ولكن هو اللي كيعطي البداية المنعشة والمضيئة والعصرية. ماشي انتعاش مائي عادي ولا حمضيات صيفية معروفة، بل انتعاش أكثر نعومة وأناقة مع لمسة فاكهية خفيفة. النفحات العليا عندنا فيها الإجاص، النكتارين والفلفل الأسود، كيعطي افتتاحية منعشة مع لمسة حارة خفيفة. النفحات الوسطى عندنا الفانيلا، خشب الكاياك، خشب الأرز، كيضيفوا الدفء والراحة للعطر. النفحات الأساسية عندنا جوز الطيب، vétiver والعنبر، كيعطيو طابع رجولي دافئ ومتطور. النتيجة هي عطر كيبدا منعش، كيتحول لدفء مريح وكيتختم بأثر خشبي متبل وأنيق. ماشي عطر قوي بزاف، ولكن من داك النوع اللي كيخلي الناس يسولوك شنو هو العطر اللي داير، شكون مناسب ليه هذا العطر. Signature Man مناسب للرجال اللي كيبغيو العطور الراقية ولكن لا مبالغة. اختيار ممتاز لأي واحد باغي عطر رجالي أنيق عصري ومتعدد الاستعمالات بلا ثقل اللي كتلقاوه بعض العطور الرجالية. مناسب بزاف للرجال اللي كيستعملوا العطر يوميا وكيحتاجوا حاجة كتخدم في مختلف المواقف، في الخدمة، في الغداء، في ال week-end، في السفر، في العشاء، في المناسبات اللي ماشي رسمية. وحتى كهدية كيعتبر اختيار ذكي. اختيار عطر للرجال ماشي ديما كيكون ساهل، حيت كاين اللي كيكون قوي بزاف، حلو بزاف، رياضي بزاف، او كلاسيكي بزاف. اما Signature Man فهو عطر متوازن، انيق ومنعش وعنده شخصية خاصة. امتى تستعمل Signature Man؟ هذا العطر كيتناسب تقريبا في اي وقت من النهار. النهار الانتعاش ديال الاجاص والنكتارين كيعطي خفه واناقه. الخدمة خصوصا كيكون اختيار موفق لانه حاضر لكن ما كيزعجش الناس اللي دايرين به. العطر خاصو يكمل حضورك ماشي يطغى عليه. ومع مرور الوقت الفانيلا وجوزة الطيب وال vétiver والعنبر كيعطيوه عمل اضافي، وهذا الشيء كيخليه مناسب حتى للعشاء، خرجات مع الاصدقاء او اي مناسبة بغيتي فيها لمسه راقية بلا تكلفة. ببساطة هو من داك النوع ديال العطور اللي كنديرو بلا تفكير بزاف وكيعطي نتيجة زوينة. باش يستاهل الشراء دابا، كتالوج الثامن عطر Signature Man متوفر بثمن الاطلاق. وبالنسبة للعطر الرجالي 75 ملل في اصدار محدود، هذا العرض كيتعتبر فرصة مزيانه، خصوصا اللي باغي يجدد العطر ديالو او يشري هديه. زد على هذا الشيء، الا شريتي اي عطر من الصفحات المحددة في الكتالوج يمكن لك تشري معها شي هديه. باش ممكن ما يكونش هو الاختيار الافضل، رغم ان Signature Man متعدد الاستعمالات، الا انه يمكن ما يعجبش الناس اللي كيقلبوا على عطور قوية بزاف، عطور شرقية ثقيله، اثر عطري قوي بزاف، عطور رياضية صرفه، عطور حمضيه او مائية بشكل واضح. المجال ديالو مختلف شويه، اناقة عصريه، راحه، اخشاب، توابل خفيفة وانتعاش فكاهي متقن. كيفاش تختاروه كهديه؟ سول غير هاد السؤال: واش الشخص كيعجبو العطر الهادئ الانيق والسهل في اللبس اليومي؟ الا كان الجواب نعم، فهاد العطر عنده فرصة كبيرة يعجبو، خصوصا للرجال اللي كيهتموا بالمظهر ديالهم، كيلبسوا القميص باستمرار، كيسافروا بزاف، كيبغيو التفاصيل الانيقه، كيقلبوا على عطر متعدد الاستعمالات. الجاز كيعطي لمسه عصريه، الفانيلا كتضيف الراحه، جودة الطيب كتزيد الشخصية، والقاعدة الخشبية كتخلي العطر الرجولي متوازن. الخلاصة، ف Signature Man Eau de Toilette اختيار ممتاز لأي راجل كيقلب على عطر أنيق، سهل في الاستعمال، وعنده هوية عطرية خاصة. ما كيدعيش أنه أقوى عطر في المجموعة، وما كيحتاج لهذا الشيء أصلا. الجمال ديالو كاين في التوازن بين الانتعاش، النعومة والرقي. هادئ بلا ما يكون باهت، كلاسيكي بلا ما يكون قديم، ورجولي بلا ما يكون مبالغ فيه. مثال الاستعمال اليومي وكهدية كذلك. ملخص سريع: السمية ديال المنتج Signature Man Eau de Toilette، الكود ديالو هو 48671، النوع ديالو عطر رجالي بإصدار محدود، العائلة العطرية ديالو خشبي فاكهي، أبرز المكونات عندنا الإجاص، الفانيلا وجوز الطيب. مناسب للرجال اللي كيبغيو عطور أنيقة هادئة ومتعددة الاستعمالات. الأسئلة الشائعة: واش Signature Man عطر رجالي أنيق؟ نعم، يقدم مزيج متوازن بين الإجاص، الفانيلا وجوزة الطيب، وكيعطي رائحة منعشة راقية وهادئة. كيفاش كيتشم Signature Man؟ كيبدا بالإجاص، النكتارين والفلفل الأسود، من بعد كيبان قلب العطر بالفانيلا وخشب الكاياك وعشب الأرض، وكيختم بجوزة الطيب، ال vétiver والعنبر. والمناسب ليه الرجال اللي كيبغيو عطور تكون راقية، عملية وسهلة الاستعمال اليومي، بلا روائح قوية أو مزعجة. واش كينفع كهدية؟ أكيد، حيت أنيق ومتوازن وسهل يعجب أغلب الرجال اللي كيبغيو العطور العصرية الراقية. واش Signature Man إصدار محدود؟ هو من المستجدات محدودة الإصدار في كتالوج أوريفلام رقم.